بالتوفيق. قناة إكتروس سيمو دائما الجديد. من اخوان كاينين جوج بيسيات. بالنسبة لل batterie ديالهم راه مزيان، وبالنسبة لل configuration ديالها راه مزيانه. المهم هذا اخوان كاين عندنا هاد PC هذا كما كتشوفوا Core i5 5 génération، باقي نقي، PC باقي نقي كما كتشوفوا، حتى ال batterie ديالو باقي مزيان. ماركة HP، وهذا هو ال référence ديالو الا بغيت تبحثوا عليه. ها هو اخوان EliteBook 800 8540 P. المهم la configuration ديالو هي هادي اخوان، 4 G في la RAM، Core i5 5 génération، وال HDD في ال mémoire ديالو يعني 320 جيجا. بالنسبة للثمن ديال الاخوان 800 درهم، التوصيل في جميع انحاء المغرب. دابا انا كان عندي في المحل وقلت ما نجبدهم حتى تقرب القراية ان شاء الله. المهم Windows خاصو يتاكتيفا، l'Office فيم activé. كما كتشوفوا Microsoft Office activé، ال Windows فيه شبه المهم تقريبا كامل، كاع الحوايج اللي غتحتاجو في القراية راهم انستالين. ال Word، كما كتشوفوا، ال Word، PowerPoint، l'Excel، l'Office، Excel، Word، PowerPoint. المهم جميع les بلوغينات اللي كتبغي، وهذا ال WinRAR. هنايا بغيت تانستاليو، تفلاشيو PC او تانستاليو فيه شي حاجة من اختياركم. هذا الثمن ديالو 800 درهم. كاين ال PC الاخر، هذا النوع ديالو، Dell كما كتشوفوا Dell. المهم كتانستالي فيه جوج انظمة، ال Windows وال Ubuntu. ها هو اخوان، هذا configuration ديالو هي هذه. ها هو الماركة ديالو هي باش تبحثوا عليها، Inspiron. هذا اخوان فيه 6 جيجا في la RAM، i3 deuxième génération، وفيه 260 جيجا في ال mémoire. بالنسبة les chargeurs فيه original، لا هذا ولا الاخر. المهم اللي بغى هذا الثمن ديالو 900 درهم وهذا 800 درهم. المهم حاولوا تواصلوا معايا في الواتساب، اللي خاصو شي حاجة يكوموندي في الواتساب. نتمنى يجيكم الفيديو اللي كندير، المحتوى اللي كندير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد بن الشيخ في قناة الكترو سيمو، دائما الجديد واي حاجة جديدة كنتقاسموها معكم خوتي العزاز. الله ييسر لي وليكم. هذا ماركة Dell وهذا ماركة HP. بالنسبة لل batterie الاخوان ها هو راه مزيان، ها هو كما كتشوفوا، ها هو باقي 79% ويتشارجا ويديك واحد المدة طويلة. السلام عليكم.